حبايب قلبي الأعزاء الكرام، ومع قصة جديدة من قصص حبايب قلبي اللي بيحبوها، آدم وحور وأنوس. النوس الجميل عشان كان تعبان، ادعوا له إن هو ربنا يشفيه يا رب ويقوم بالسلامة. النهاردة أنا جيت له عشان هو حبيبي وكان تعبان وقال لي أنا عايز أحكي قصة، والنهاردة عايزين تسمعوا قصة إيه؟ علاء الدين. علاء الدين والمصباح العجيب. تمام. قصة علاء الدين يا سادة يا كرام والمصباح العجيب بتحكي عن ايه؟ تعالى كده يا حبيب قلبي، تعالى عشان الناس تشوفك والجمهور يشوفك. تعالى يا حور يا حبيبة بابا. قصة علاء الدين والمصباح العجيب قصة من قصص الأعاجيب وقصص الأساطير، وما يحلى الكلام إلا بذكر النبي عليه الصلاة والسلام. صلوا على رسول الله حبايبي الحلوين. النهارده هنحكي لكم قصة علاء الدين والمصباح السحري، المصباح العجيب. كان يا مكان يا سادة يا كرام، في يوم من الأيام كان علاء الدين ولد طيب جميل حلو لذيذ كده، زي مين؟ زي أنوس. وكان بيقعد كده بيقول يا ربي انا عايز اشتغل وعايز اكسب لقمتي بالحلال ومش عارف اعمل ايه. فمامته قالت له يا علاء الدين اطلع روح للسوق ودور على شغل يا ابني وان شاء الله ربنا هيكرمك هناك. فعلاء الدين فضل ماشي في السوق بيدور على شغل، راح لقى راجل كبير بشنب كده ابيض ودقن بيضه وشكله كده مخيف. قال له يا علاء الدين، قال له انت ازاي عرفت اسمي؟ قال له انا عرفت اسمك، تعالى بس. قال له في ايه يا عم يا شيخ يا كبير؟ قال له انت عايز تشتغل وتاخد ادي لك عمله ذهبيه في اليوم؟ راح قال له معقوله ممكن في واحد يشتغل وياخد عمله ذهبيه في اليوم؟ قال له اه ممكن. قال له اه ماشي مش مشكله اشتغل معاك. قال له خلاص طب تعالى معايا. وخد علاء الدين هذا الرجل وفضل ماشي بيه. قصص جميله زي ما انتم شايفين يا حبايبي يا حلوين اهي، قصص مصوره جميله. الشيخ يا حبيبي بحكي لك. الشيخ اخذ علاء الدين وفضل ماشي بيه اللي هو النوس الجميل، وراح عند صخرة في الجبل كبيرة قوي عاملة زي الغار زي الكهف. وقال له ادخل جوه امشي 20 خطوة هتلاقي مصباح قديم، هاتهولي واطلع وانا هديك العملة ايه الذهبية. علاء الدين قال له بس هي دي الشغلانه؟ قال له ايوه. قال له ماشي. فراح فتح باب الكهف وفضل علاء الدين اللي هو النوس فضل ماشي وهو ماشي لقى ايه؟ لقى ذهب وزمرد وجواهر، وقعد ياخد من كل حاجه شويه والراجل من تحت يقول له اخلص ادخل روح هات لي المصباح. وعلاء الدين طبعا فضل عايز في الذهب وياخد عايز ده وعايز ده وكلام زي كده وعبى جيوبه، والراجل يقول له يلا الباب بيقفل سنه. وكان باب الكهف بيعمل ايه يا اولاد؟ بيعمل كده بينزل سنه وعلاء الدين جوه محبوس. هي مده زمنيه محدده يدخل يجيب فيها المصباح ويطلع. قال له طيب خلاص انا هاجي لك. وفضل برضه ياخد في الذهب وحب ان هو يطلع. وصل عند الكهف بعد ما لقى المصباح، راح لقى البتاع بينزل. الراجل من بره قال له ارميني المصباح من جوه، ارميه. فعلاء الدين قال اكيد المصباح ده فيه حاجه انا مش هرموه. وراح الكهف نزل على الارض. فضل علاء الدين اللي هو النوس الجميل العجيب فضل قاعد جوه يفكر ويقول لنفسه يا ربي ازاي انا عملت كده؟ ازاي انا دخلت هنا؟ طب هطلع ازاي؟ طب هعمل ايه؟ وفضل يتكلم وهو قاعد بيتكلم ومع نفسه بص للمصباح القديم اللي كان في ايده. ركز معايا. بص في المصباح العجيب اللي كان في ايده كده وقال ايه؟ انا لازم اعرف المصباح ده فيه ايه. راح قال انا كل ده بسببك انت يا اخي. راح عمل له كده وهو بيعمله كده، راح حكه في ايده كده، راح طالع له مارد كبير ضخم. قال له شبيك لبيك عبدك وبين ايديك، انا عبد المصباح العجيب اللي انت عايزه اطلبه. فعلاء الدين خاف خالص كده. علاء الدين واحد يفكر كده ويقول يا ربي اعمل ايه. وبعد كده قاعد بيفكر، راح بعد كده طلع له المارد ده، راح قال له ايه؟ قال له انت تعرف تعمل لي اي حاجه تطلعني من هنا؟ راح قال له انت عايز ايه؟ قال له انا عايزك توديني بيتي. قال له يا سلام انت حر. عمل كده وراح هوب علاء الدين لقى نفسه فين يا ادم؟ في البيت. علاء الدين لقى نفسه في البيت هناك وقاعد. فراحت مامته بتقول له ايه ده علاء الدين انت كنت فين وجيت ازاي يا ابني؟ قال لها مش عارف يا ماما ايه اللي حصل. قال لها مالك يا ماما في زعلانه ليه؟ قالت له انا تعبانه وحزينه يا علاء الدين. تعالي يا اخوك كده قربي خلاص طالما الواد ده غار. انا مش عارفه اعمل ايه يا علاء الدين، انا قاعده وحزينه ومش لاقي اكل. فرح بقى كده قال لها يا سلام مارد هات لي اكل لمامتي.
عمل كده المارد فجأة بص لقى فيه ايه؟ لقى فيه صينية كبيرة عليها كفتة وكبدة وكباب وكفتة وطرب ومرب وشرب بلاوي سودا. لقاها على البتاع. تعالي يا حبيبة قلبي تعالي. تمام. المهم فضلوا ياكلوا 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 ياكلوا، وعلاء الدين قال معقولة يا ماما هفضل حياتي كده كلها كل ما اعوز حاجة اضرب اخبط على المصباح يجي لي اطلب منه حاجة؟ انا لازم ارمي المصباح. طبعا زي ما انتم عارفين ان الكفاح، ان متعة الفلوس في ايه؟ متعة المال والصحة في ايه؟ في الكفاح، مش في ان الواحد يلاقي مصباح يدعكه يقول له يا مصباح يا عجيب انا عايز اكل يجيب لي اكل، عايز شرب يجيب لي شرب، وديني اروح المالديف ماشي، وديني اروح في جمصة ماشي، وديني اعوم في ما ينفعش. يبقى اذا الهدف من القصه ومضمون القصه للاطفال الجمال اللي زيكم يا حبايبي ايه؟ ان العمل عباده، ان الكفاح عباده. تمام؟ انك انت تسعى لاكل عيشك وتصحى بدري وتقوم عشان تجيب فلوس لبيتك ولاهلك ولحياتك ولاسرتك، هو دي العباده. مش انك تلاقي مصباح تدعكه تقول له انا عايزه فلوس يجيب لك، عايزه اكل يجيب لك، عايزه شرب يجيب لك. صح ولا مش صح؟ يبقى اذا العمل ايه؟ عباده. علاء الدين فكر وقعد يفكر وقعد يقول انا لازم ارمي المصباح العجيب ده ومش عايزه خالص. وراح عند البحر وراح رمى المصباح العجيب بالمارد اللي فيه عشان محدش يشوفه تاني ولا يلاقيه. تمام؟ سيبه يا انس عشان بنحكي يا بابا. انت خفيت؟ هتقعد مكانه. تعالى طيب امشي يا كده تعالى. تمام. وفي يوم من الايام لقى الملك علاء الدين السلطان ماشي ومعاه بنته جميله حلوه جميله زي مين؟ زي النوس. فضل ماشي وكان ساعتها علاء الدين قال انا لازم حبيبتي انت المره الجايه القصه الجايه، قال انا لازم اروح واكلم الملك ده واخطب منه البنت. فراح هناك عند البنت وقال له انا عايز اتجوز بنتك. قال له معاك ايه تقدمه لبنتي؟ قال له انا مش معايا غير ايدي والعمل والعباده وصحتي وحياتي. قال له طب مش معاك فلوس يعني؟ قال له لا انا معايا صواني ذهبيه ومعايا صواني فضيه، كان ايام ما خدها من ايام مين؟ المارد. وباعها وبدا يشتغل لان العمل عباده زي ما قلنا. والهدف من القصه طبعا نسيبكم مع اي خيال ان النوس الجميل الطيب الغلبان الفقير اتجوز مين؟ بنت الملك، بسبب ان هو صبور وحكيم وعنده القدرة ان هو يشتغل. تمام. وينتج. يبقى اذا القصة والهدف من قصة علاء الدين والمصباح العجيب ايه؟ ان العمل عبادة، مش المصباح هو اللي هيجيب لك الخير والسعادة والحب والمال. اللي هيجيب لك كده ايه؟ العمل والرزق والسعي. خلاص؟ والى اللقاء يا حبايبي يا حلوين في قصة جديدة. يلا يا انوس قول لعمو الجمهور باي باي. باي باي.